دابا الاخوان الكورنين باش كنعرفوه galvanisé، ملي كتسودي فيه كيطلع واحد الدخان كثير. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. اليوم بغيت نقول الاخوان اللي هما اللي عندهم، هذه نصيحة الناس اللي عندهم الديور وعندهم هذاك الشيء كيبغيو يصاوبوا الهونغارات، الناس اللي كيبغيو يصاوبوا الهونغارات ما يديروش ال cornier ديال الحديد، يديروا ال cornier ديال ال galvanisé. لان علاش؟ دابا الحديد مع الماء كيبورد. انا هذه نصيحة اللي بغى يصايب الهونغارات، اللي عندهم الهونغارات في الارض وعندهم داكشي، نوصي يدير الحديد galvanisé. وانا غادي نوريكم الطابة ديال ال galvanisé اللي صايبنا، وغادي تشوفوا غادي تستافدوا ان شاء الله معنا. الناس دمر الديور جميعا، اللي كيبني الديور اول مرة، اللي يدير الديور اول مرة جداد، كنوصيك وكنقول لك دائما دير cornier galvanisé. لان علاش ال galvanisé ما كيبوريش وما كيصديش. ودابا انا غادي نوريكم الطابة اللي صايبنا بال cornier ديال ال galvanisé، وبقاو معنا وما تمشيوش بعيد. كما كتشوفوا هذا هو الكادر ديالنا، وهذا هو الطرف ديال ال galvanisé. شتيه cornier يكون ديال ال galvanisé، ما كيبوري ما والو. ها هو كما كتشوفوا صايبناه بال cornier ديال ال galvanisé، لان ال galvanisé ما كيبوريش. ها هي شي الطابة، ها هي شتيها، هذه مصايبه بال cornier ديال ال galvanisé. وهادو اليدين ما كيتهزوا، وهذه اليدين ما كيتهزوا باش لاعب كنعمروه بال ciment وال caillasse والرمله ونخليوه تيكرم وكيتحط في بلاصتو، ما بقاش ينوض وما كيبوريش، فهمتي؟ وهذه النصيحة، هذه هما galvanisé، كلشي galvanisé. انا النصيحة للجميع، النصيحة للجميع، انا كنقول هذه النصيحة باش الناس يستافدوا. اللي حيت دابا الناس اللي عندهم الديور وما كيكونوش عارفين، كيجيو عباد الله ال cornier عادي حديد وكيصبغوا بالصباغه ديال ال nickelage، ديك الصباغه بيضاء، وكيقول لهم galvanisé، ومع المدة كيبورد، وكي نهار يبغي يحل الطابة كيصيب ال cornier بحال دابا هاد ال cornier مع هاد ال cornier باللي كيبوري بحال هكا، كيبقاش كيلصق، كيبغي يحل الهونغار ديالو باش يتحليه. ولا كان ال cornier ديال ال galvanisé ما كيبوريش، وقت ما بغيتي تحلية كيتحل. ونصيحة للجميع وتحياتي لكم، وما تبخلوش علينا، ما تبخلوش علينا بال like واشتراك وال partage مع الاخوان، وشكرا لكم. وشكرا، ثم ردوا معكم، ردوا مع ردوا البال. كما كتشوفوا ال soudure ديال هاد ال galvanisé كيكون فيه الدخان بزاف، دير الماسك ودير شي على عينيك ضروري هادشي باش تعرفوا. اما الحديد ما فيش هادشي ديال الدخان بزاف، هو هادشي ديال التشاش. وتحياتي لكم، كنشكركم بزاف، ودائما كنحييكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.